النهارده هاخدكم رحلة جديدة وهنروح على تشينكو تيري. أكيد سمعتوا عنها. مونتروسو وفيرناتسا، كورنيليا ومانارولا وريو ماجوري، دول أسماء الأراضي الخمسة اللي هنتكلم عليهم النهاردة. مستحيل تلاقي هناك فنادق فخمة أو بيوت حديثة. أهلا بيكم في تشينكو تيري. من أكتر من 800 سنة بدأت القصة بهروب الصيادين والمزارعين من على الشواطئ، وده كان بسبب القراصنة العرب وقتها، واللي كانوا بيسموهم ساراتشيني، وهم جماعة من شمال أفريقيا، تونس والجزائر والمغرب. كانوا دايما بيعملوا غارات على الساحل الإيطالي، فبدأ السكان يسيبوا الساحل ويلموا نفسهم فوق الجبال ويبنوا حياتهم فوق. ومن وقت للتاني بدأت القرى تتكون فوق، وكانت كل قرية مستقلة لوحدها. وبعد قرون من انتهاء الغارات عليهم ابتدوا يبنوا تدريجيا لحد ما وصلوا للشاطئ. اهل تشينكو تيري عاشوا على الزراعة والصيد. عملوا حاجة جميلة جدا، عملوا تراسات على الجبل، كل تراس بيشيل مساحات كبيرة جدا من اشجار الزيتون والعنب. بجد كانت فكرة عبقرية. تخيلوا الى يومنا هذا ما زالوا بيزرعوا بنفس الطريقة، وتدريجيا ابتدت القرى تنضم لبعضها عشان يبقى اسمهم تشينكو تيري، الأراضي الخمسة. صباح الخير، تعالوا نفطر. والله الاوتيل شكله بيقدم فطار حلو. هو الاوتيل برضو بالنسبه لمكانه مكان هادي جدا، ومن فوق في مكان قريب هنا بتقدر تطلع تشوف تشينكو تيري من فوق. طبعا مش بتقدر تشوفهم كلهم لان في حاجات بتبقى متداريه ورا الجبل، ولكن بتبقى في بانوراما جميله جدا من فوق. جميل جدا الكلام ده. انا بصراحه طلعت شويه ما قدرتش اكمل، بس هو مش بعيد قوي، بس طلعت الدرون وصورت نفس الفكره. ريو ماجوري ومانارولا وفيرناتسا وكورنيليا ومونتروسو، هم في الاخر هم تقريبا كلهم تصميم واحد. انت اللي هو نزلايه نازله على البحر، وكل النزلايه بقى دي بيوت على اليمين وعلى الشمال. هم كلهم نفس الشكل، بس سبحان الله كل مكان وليه روح تانية ممتعة مبهرة. يعني مستحيل تيجي هنا مرة وما تجيش تاني. هنبدأ رحلتنا في مونتروسو وهننهيها في ريو ماجوري. وصلنا على مونتروسو، وده كان اجمل شاطئ قابلني هناك. مفيش مكان كومبليت، مفيش اي مكان، مفيش كرسي، مفيش غير اماكن بس تقدر انت تاخد معاك حاجات وتقعد على الارض يعني بقى وتعيش حياتك. تعتبر أكبر قرية في تشينكو تيري، فيها تاريخ قديم جدا لأنها كانت أول نقطة مهمة لمراقبة الساحل كله، والباب اللي بيدخلك لعالم الخمس أراضي. هتحس إن المكان ده فعلا مختلف عن بقية القرى، مش بس عشان هو أكبر مكان، لكنه أعمق كمان في التاريخ وغني جدا بالقصص اللي هتسمعها من أهالي القرية. الليمون والزيت والعنب حاجة أساسية هناك. أما الشاطئ في مونتروسو فهو فعلا أكبر شاطئ ممكن تستمتع بيه. في الصيف مستحيل تلاقي مكان فاضي، ولكن في الشتاء بيبقى الموضوع أهدى بكتير، ولكن الجو بيكون برد شوية. هو في زحمه حواليا ناس متلونة وناس مش عارف في ايه. هو يعني هو في تقريبا حاجة بس انا مش عارف هي ايه. يعني مش عارف الزحمة اللي حواليا دي ايه، والناس اللي قلعة هدومها دي ايه، والعيال ملونة اجسامها بصراحة مش عارف في ايه يعني. بس احنا بنحاول نعرف لان ما لقيتش اصلا مكان الواحد يقعد فيه بالليل غير هنا بصراحة يعني. احلى مخالفه دي ولا ايه؟ ويلا هنسيب مونتروسو دلوقتي ونطلع على قرية فيرناتسا.
وصلنا على فيرناتسا. اول ما هتخش قرية فيرناتسا هتحس ان القرية دي متصممة بعناية فائقة، كل حاجة محطوطة في مكانها، بجد مكان جميل جدا هيخطف قلبك. فيرناتسا مش مجرد قرية فيها صيادين وفلاحين، دي كانت اغنى قرية فيهم كلهم، لانها كانت ميناء تجاري مهم في العصور الوسطى. هنا كان بيتم شحن الزيت الزيتون والنبيذ والمنتجات اللي بتتزرع فوق الجبال كلها، واغلبهم عائلات كانت مرتبطة بجمهورية جنوة، علشان كده البيوت هناك اكبر واوسع. هتلاقي في فيرناتسا قلعة دوريا، ودي مبنية من القرن ال11 وكانت خط الدفاع الأول ضد أي سفن غريبة. في قلعة دوريا كانوا عاملين نظام عبقري، كان أول ما تدخل سفينة على الساحل غير معروفة كانت الجنود على طول تدق الطبول ويولعوا نار على البرج عشان ينبهوا بقية القرى إن في خطر بيهددهم، وده كان أول نظام إنذار بحري بدائي. قرية فيرناتسا فيها أشهر الأساطير، أسطورة البحار اللي رجع واللي هتسمع حكايته من أهل القرى، والأسطورة بتقول إن كان في شاب من أهل القرية خرج في رحلة بحرية طويلة في بداية القرن ال16 وبعدين اختفى، وسنين مرت والكل افتكره خلاص مات. وفي يوم من الأيام ظهر راجل غريب في المينا، هدومه مقطعة وشعره طويل ومحدش عرفه، لكن أمه عرفته. مجرد ما شافته جريت عليه وقالت له الجملة اللي بقت مشهورة جدا في القرية: البحر بيرجع اللي يحبه بس مهما طال غيابه. ومن ساعتها الجملة دي بقت جزء من تراث فيرناتسا. لو خدت بالك في قرية فيرناتسا من ألوان البيوت هتلاقيها ألوان جميلة جدا وطبيعية جدا، لكن الألوان دي زمان كانت بتدل على الحالة الاجتماعية لصاحب البيت. لو كنت غني فبيتك بيدهن بالألوان الأعلى سعر وقتها، أما لو كنت فقير فبيتك بيفضل زي ما هو على لون الحجر بتاعه. حتى كمان الألوان والواجهات فيها تفاصيل معمارية مش هتلاقيها في بقية القرى. Monterosso, Vernazza, Corniglia, Manarola, Rio Maggiore. ويلا هنسيب فيرناتسا ونكمل الطريق للقرية الثالثة، قرية فوق البحر، كورنيليا. أول ما هتخرج من فيرناتسا باتجاه كورنيليا هتلاقي الطريق عمال يطلع بيك لفوق لحد ما هتلاقي نفسك فوق الجبل، وهنا في أعلى نقطة بين القرى الخمسة هتظهر قرية كورنيليا، واللي مبنية على صخرة على ارتفاع 100 متر فوق سطح البحر، وهي القرية الوحيدة اللي مفيش بيوت مبنية على الشاطئ. اسم قرية كورنيليا بيرجع لعائلة رومانية قديمة. العيلة دي كانت من الطبقة الراقية جدا وكان عندها أملاك في المنطقة كتير جدا، وده بيفسر ليه كورنيليا زمان كانت مركز إداري مهم جدا، وكانت كمان بتجمع الضرائب من القرى القريبة ليها. انا لقيت محل عصير جوه زقه، بصوا اصلا المكان عامل ازاي. تعالوا نشرب عصير. جراتسي. سلالم كورنيليا عبارة عن 400 سلمة. الهدف من بناء السلالم دي دفاع عن القرية، بحيث ان لو كان في حد بيحاول يهدد القرية او عايز يهجم على القرية هيعدي الاول على السلالم، وده بيدي وقت كبير جدا لاهل القرية ان هم يستعدوا او يستخبوا. انت تعرف ان البيستو اصله اصلا الليجوريا، المنطقه اللي احنا فيها المقاطعه كلها عملوا فيها البيستو لاول مره. Genova. جنوفا. Genova, sì. سمر الليجوريا مع جنوفا. Sì, Liguria, sì, sì. الغريب ان السكان الاصليين ما زالوا موجودين في القرى، وانا بتمشى في قرية كورنيليا قابلت بعض السكان واقفين في البلكونة. سألتهم لو سمحت ازاي اوصل للشاطئ، فكان الرد غريب، قالوا لي هيقابلك قدام 400 سلمة انزلهم وهتلاقي نفسك على الشاطئ. Perché lui non parla italiano, meglio che non dirlo, che 400 scalo. meglio che non dirlo. متخيلين؟ قرية مبنية على صخرة، ودي القرية الوحيدة اللي مبنية على ارتفاع 100 متر مش على الشاطئ. ولفت انتباهي ان هي قالت لي انا بحاول اكلمك بالايطالي عشان تفهمني، لان لهجتنا صعب جدا ان انت تفهمها. والاغرب ان هي قالت لي ان كل قرية بتتكلم بلهجة غير التانية. Allora, da Vernazza a Corniglia cambia. Ah, Sì. Da Corniglia a Manarola cambia. Da Manarola a Rio Maggiore. strano. 400 سلمة نزول و400 سلمة طلوع. ويلا بسرعة نسيب كورنيليا ونطلع على مانارولا.
ودي بجد اجمل قرية حبيتها وما كنتش عايز اسيبها وامشي. تقريبا اشهر صور بتشوفها على السوشيال ميديا هي في مانارولا، ولما هتنزل من كورنيليا تدريجيا على مانارولا هتبتدي تسمع صوت البحر من جديد، اللون الازرق الجميل والبحر الهايج، واول ما هتسمع صوت الموج العالي هتعرف على طول ان انت وصلت على مانارولا. Quindi Lolita vale brava. اما الاسطوره اللي سمعتها في مانارولا كانت اسطوره غريبه جدا، والاسطوره بتقول ان في واحد خرج بالمركب بتاعه وقت عاصفه واختفى لايام كتيره، وبعد فتره لقوا المركبه موجوده ما بين الصخور ومكتوب عليها كلمه واحده بس، مانارولا. والاهالي بيحكوا الاسطوره دي دايما ان هي قد ايه رساله حب جمعت ما بين واحد بقريته. ميزه مانارولا انك هتلاقي مكان تقف تتصور فيه. انا بعتبر قريه مانارولا دي هي القريه الاساسيه في التصوير. لو انت كنت غاوي تصور فانصحك ان انت تروح على مانارولا وما تطلعش منها، لان الميزه هناك انك هتلاقي مكان تقف فيه وتتصور وتبقى القريه كلها في ظهرك. وتعتبر مانارولا هي أكبر مزرعة للعنب هناك. بيت جميل جدا في وسط القرية، في وسط البيوت اللي فوق بعضها. بجد كان حاجة بجد أنا مش هنساها ولا ينفع أنساها في حياتي. أخيرا حققت حلمي وقعدت في وسط البيوت اللي كنت دايما بشوفها. البحر كان هايج جدا، ولكن ده ما منعناش للحظة إن احنا نستمتع بالقرية الجميلة دي، عاصمة التصوير في تشينكو تيرا. بجد قرية مانارولا مش لاقي كلام يوصفها، وتقريبا كانت أجمل قرية زرتها فيهم كلهم. استريحت جدا هناك، وبجد ما كنتش عايز أسيب القرية وامشي. نزلنا على البحر، ولكن للأسف البحر كان هايج جدا، فيلا بينا نغير هدومنا ونشوف هنروح فين. ولكن كان لازم اسيب القريه وامشي عشان اوريكم القريه اللي خدت قلبي بجد، وهي ريو ماجوري. اخيرا هناكل. ريو ماجوري بالنسبة لي كانت أجمل مكان وهتفضل أجمل مكان، لأن في سنة 2015 كانت أول زيارة ليا للتشينكو تيري، زرت أول مكان ريو ماجوري، فسايب في قلبي علامة كبيرة جدا ومستحيل مكانته في قلبي تقل. مش عارف أقول لكم إيه، بس الأجازة كلها ضاعت في الباركينج، بدور على باركينج بس. ندم كبير جدا، 4 ساعات يوميا بيضيعوا في الباركينج لو ما كانش أكتر. ولكن مجرد ما بتشوف البحر بتنسى كل اللي فات. سواء هتدخل القرية بالقطر أو هتدخل من فوق بالعربية، كل مكان وليه صورة تانية خالص. منظر الغروب من فوق بجد حاجة لا تنسى. وكمان الشاطئ في ريو ماجوري جميل جدا، شاطئ في حضن الجبل. قعدة الناس على الصخور في شواطئ ريو ماجوري هتحسسك ان انت فعلا قاعد بتتفرج على لوحة، مش منظر طبيعي. مش قادر الاقي كلام يوصف قد ايه ريو ماجوري واحدة من اجمل الاماكن السياحية في العالم، مش بس في ايطاليا. حكاية ريو ماجوري بتبدأ في القرن ال11 لما مجموعة من سكان وادي فالديفيرا كانوا بيهربوا من الغارات البحرية اللي كانت بتحصل على السواحل كلها، وكان البحر بالنسبة لهم هو مصدر الرزق الوحيد ومصدر خوف في نفس الوقت. القراصنة كانوا بيوصلوا للقرية بسرعة جدا، وده خلى السكان ان هم يهربوا لفوق على الجبال. وبنوا الناس في ريو ماجوري عشان 3 مزايا كانت موجودة في المكان ده. كان فوق على الجبل مستحيل يتشاف من على البحر، وكان كمان في مية عذبة موجودة نازلة من الجبل، وكمان الجبال هناك كانت قابلة للزراعة. وما ينفعش وانت في ريو ماجوري ما تروحش تتمشى على فيا دي لاموري، واللي سموه كده في القرن ال20 بعد قصة مشهورة جدا عن شاب من مانارولا كان بيحب واحدة من ريو ماجوري، وكانوا دايما بيقابلوا بعض في المنطقة ما بين القريتين. المهندسين اللي بنوا الطريق ده سمعوا القصة وسموا الطريق باسم طريق الحب نسبة للشاب والشابة اللي كانوا بيحبوا بعض. قرية متشبثة في الجبال بشكل غريب، كل الشوارع نازلة على المينا كأنك بتشوف لوحة اتعملت من 800 سنة. بيوت بألوان من الجنة متعلقة على الصخور. ده مش ديكور فيلم يا جماعة، دي واحدة من أجمل المناطق الساحلية في أوروبا. وبالرغم من إن القرى نفس التصميم في كل حاجة، ولكن كل قرية ليها روح وكل قرية ليها زاوية مختلفة. هتشوف في كل زاوية صورة، هتستمتع هناك. أنا استمتعت.
كده نبقى احنا مشينا الطريق كله من مونت روسو لريو ماجوري، وشفنا 5 قرى ب5 أرواح، لكن كلهم بيبنوا حكاية واحدة، حكاية إن الإنسان بنى حياته فوق المستحيل، قصة بتجمع بين هرب الإنسان وبداية حياة في نفس الوقت. ولو استمتعت او استفدت من الفيديو بحاجة جديدة، اتمنى تسيب لي لايك وتسيب لي كومنت وتعمل سبسكرايب للقناة لو مش عامل، عشان بجد انا محتاج دعمكم جدا. احنا دلوقتي 60,000 مشترك، ويلا ساعدوني عشان نوصل ل 100,000 مشترك. بحبكم جدا، وان شاء الله مع بعض هنوصل ونبقى اقوى ناس على السوشيال ميديا كلها. ولو بتتابعني لأول مرة، فأنا أخوك محمود أحمد، مصري الجنسية، عايش في سويسرا، وبعمل محتوى عن السياحة والسفر. وما تنساش تدخل على الفيسبوك وإنستجرام وتيك توك وتشوف الاستوريهات وتشوف البوستات عشان تعيش معايا الأجواء كلها زي ما أنا عشتها.